لقد كانت الصناعات في عصور ما قبل التاريخ تقوم على عدة حرف أو صناعات محدودة العدد، دعت إليها الحاجة إلى تحقيق بعض الأغراض الوقائية والمعيشية كالدفاع عن النفس والعشيرة وإجابة مطالب الحياة الملحة. لم تكن هذه الصناعات مبنية على نظريات علمية تطبيقية، بل كانت تقليدا للطبيعة، ثم أخذت تتطور وتهذب تبعا لنمو الذوق الفني. وعلى هذا يمكن القول بأن الصناعات سبقت الفن ثم امتزجت به عندما ارتقى الإنسان في معيشته بعد الشيء وأخذ يتطلع إلى الكماليات. ومن هنا نشأ الفن التطبيقي الذي يعتبر صناعة مهذبة يلعب الدور الفني فيها دورا كبيرا. ويقول إيرون إيدمان أن الفن هو أداة معرفية لا يقل أهمية عن العلم، ذلك أن موضوعه هو الخبرة الإنسانية بأسرها، والحياة هي مسرح هو مادته. وحقا أن الفنون لا تطعم فما، ولكنها تغذي عين الجسد أو عين الروح. ولذلك لما كانت مصر بإجماع الباحثين أقدم موطن للحضارة وصناعتها وفنونها من أقدم الفنون، قد يكون فن وصناعة الغزل والنسيج من بين تلك التي لازمت الحضارة المصرية القديمة. ومن أقدم الوثائق التي تركها الإنسان البدائي تلك الرسوم التي وجدت على حوائط كهوف اكتشفت في منطقة الصحراء الكبرى في شمال أفريقيا، بعضها موجود على الصخور في العراء. وإنه لمن العبث أن نحاول رسم صورة صادقة لهذه الصناعة في عصور ما قبل التاريخ، إذا تعودنا المصادر التاريخية والآثار المادية التي توضح الوسائل أو الطرق التي كانت متبعة وقتئذ في غزل الخيوط ونسج الأقمشة. كما عوزتنا بالنسبة لغزل الخيوط التي عثر عليها الأستاذ يونكر بمقابر مرمدة ببني سلامة الواقعة على حافة الدلتا الغربية. وكذلك تعوزنا وسائل نسج الأقمشة التي عثر عليها في الفيوم والتي يرجع عهدها إلى العصر الحجري الحديث. وعلى كل فإن العثور على مثل هذه الخيوط والأقمشة تدل على بوادر قيام هذه الصناعة، وأنها بدأت تظهر في نهاية هذا العصر، ثم أخذت تنمو وتتقدم إلى أن وصلت إلى درجة لا يستهان بها في العهد الفرعوني. لذلك تعتبر صناعة الغزل والنسيج من أولى الصناعات التي قام بها الإنسان في نهاية العصر الحجري القديم، حيث اكتشف له نماذج أقمشة بدائية توجد حاليا في متاحف سويسرا والدنمارك. قام المصريين القدماء بصناعة الأقمشة والملابس من الكتان، وقد استعملوا الصبغات النباتية في تلوينها، وقد استخدموا الشبة في تثبيت تلك الألوان. ومن الثابت أن المصريين القدماء كانوا يستعملون النباتات ذات الألياف الخشنة في صناعة المنسوجات وفي حاجاتهم اليومية، وأهمها الكتان وألياف النخيل والحلفة التي كانت تستعمل في عمل الحبال منذ أقدم العهود. أما الألياف الحيوانية فلم تكن ذات أهمية كبيرة في صناعة الأقمشة، ويرجع السبب في ذلك إلى عدم صلاحية صوف الأغنام التي كانت موجودة وقتئذ لعملية الغزل، واعتقادهم بعدم طهارة هذا الصوف. وقد ضرب المصريين القدماء بسهم وافر في صناعة الكتان، وبلغوا فيها درجة عظيمة من الروعة والكمال، يعز الوصول إليها حتى في الوقت الحاضر رغم التقدم الكبير الذي أدخله التطور الآلي. إذا بلغت بعض المنسوجات المصرية القديمة الملفوف فيها المومياء، وخاصة القطع التي وجدت بمقبرة تحتمس الثالث والموجودة بالمتحف المصري، بلغت من الدقة ما جعلها تحاكي أدق أنواع الموسيلين الهندي والكريب جورجيت. ولم تقف شهرة مصر بمنسوجاتها عند عصر المصريين القدماء، بل امتدت إلى العصر الباطلمي. وقد تكلم مؤرخو اليونان عن نسيج الكتان المصري من حيث دقة صنعه، وخصوا به بالذكر نوعا دقيقا جدا، وقالوا عنه نسيج اليبوس. يعتقد الأستاذ لوربيه أن هذا يقابل في اللغة المصرية القديمة كلمة كيسوت أي ملكي، للدلالة على أنه أفخر نوع من نسيج الكتان. وفي العصر الروماني أنشأ الأباطرة مصانع الجنيسيم أي مصانع النسيج الملكي بمدينة الأسكندرية عاصمة القطر المصري في ذلك الوقت، لكي تمون الإمبراطور وبلاطه بما تحتاج إليه من الأقمشة الكتانية التي اشتهرت بها مصر.